السلام عليكم، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في قناة نور شانيل للوصفات الطبيعية والمجربة 100%. وصفة اليوم وهي لعلاج السعال والكحة أو بما يسمى بالبلغم. تعالج أيضا الزكام، تعالج جميع نزلات البرد بإذن الله. وصفة رائعة جدا من قديم الزمان، ونحن نستعمل هذه الوصفة. أحببت اليوم أن أشارككم فيها في يومين 3 أيام فقط، ترى النتيجة وتشفى بإذن الله. وصفة اليوم وهي بمكون رئيسي بما يسمى باللفت. يكون هذا هو شكله، لا أعلم ما هو اسمه باللهجات الثانية. يكون هذا هو شكله. سوف أحتاج إلى لفت واحدة فقط، قمت ببشرها حتى أصبحت بهذا الشكل. قمت بتنقيتها وبشرها. وسوف أحتاج إلى نصف بصلة حمراء مبشورة أيضا، وإلى ملعقة من السكر، وسوف أحتاج إلى ملعقتين كبيرتين من الماء. أما هنا سوف أخذ قنينة زجاجية وأضع فيها المكونات. سوف أضع اللفت أو بما يسمى بالفجل الأبيض. سوف أضع البصل كما رأيتم هنا، البصل بمائه، بعد بشر البصلة تخرج ماءها، وملعقة كبيرة من السكر الخشن، ولا ننسى ملعقتين كبيرتين من الماء. سوف أقوم بإغلاق القنينة بهذا الشكل. إذن سوف أتركها لمدة 6 ساعات. أما عن طريقة استعمالها فعندما بعد 6 ساعات يكون هذا الماء الناتج عن البصل والفجل الأبيض أو اللفت، هذا المكون، هذا هو الدواء للسعال والكحة والبلغم وجميع نزلات البرد. بالفعل رائعة جدا. طريقة استعمالها في الليل، ليلا تشربين أو تشرب ملعقة من هذا الماء ثم تنام، تتغطى جيدا ثم تنام. وبعد 3 أيام هو من اليوم الأول سوف تظهر نتيجة، لكن بعد 3 أيام سوف تكون شفيت بإذن الله من السعال والكحة وأي شيء آخر. إذا كان هذا هو فيديو اليوم. لا تنسوا لايك، الاشتراك في القناة لكي تتوصلوا بكل جديد. اضغطوا على الجرس الرمادي الموجود جانب زر الاشتراك. فيديوهاتي دائما تكون نادرة جدا، وصفات طبيعية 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 100%. إذا إلى اللقاء مع فيديو جديد إن شاء الله.